بسم الله الرحمن الرحيم. يا حنان يا منان يا رازق الطفل الصغير، يا مفيد يا مدبر يا رازق الطفل الصغير، يا معيد يا مبيد يا رازق الطفل الصغير، يا بعيد يا قريب يا رازق الطفل الصغير، يا منيع يا سميع يا رازق الطفل الصغير، يا هادي يا بادي يا رازق الطفل الصغير، يا مقيل يا منيل يا رازق الطفل الصغير، يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير، يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا رازق المكلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الظل، وكبره تكبيرا. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، إنك أنت الوهاب. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك، وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى ووعد فعفا. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا مقيل يا منيل يا رازق الطفل الصغير، يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير، يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حنان يا منان يا رازق الطفل الصغير، يا مفيد يا مدبر يا رازق الطفل الصغير، يا معيد يا مبيد يا رازق الطفل الصغير، يا بعيد يا قريب يا رازق الطفل الصغير، يا منيع يا سميع يا رازق الطفل الصغير، يا هادي يا بادي يا رازق الطفل الصغير، يا مقيل يا منيل يا رازق الطفل الصغير، يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير، يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا رازق المكلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الظل، وكبره تكبيرا. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، إنك أنت الوهاب. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز، فكم تتحبب إلي
يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك، وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى ووعد فعفا. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا مقيل يا منيل يا رازق الطفل الصغير، يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير، يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. يا حنان يا منان يا رازق الطفل الصغير، يا مفيد يا مدبر يا رازق الطفل الصغير، يا معيد يا مبيد يا رازق الطفل الصغير، يا بعيد يا قريب يا رازق الطفل الصغير، يا منيع يا سميع يا رازق الطفل الصغير، يا هادي يا بادي يا رازق الطفل الصغير، يا مقيل يا منير يا رازق الطفل الصغير، يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير، يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا رازق المكلين ويا راحم المساكين، ويا دليل المتحيرين، ويا غياث المستغيثين، ويا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، إنك أنت الوهاب. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم، وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك، وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى ووعد فعفا. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا مقيل يا منيل يا رازق الطفل الصغير، يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير، يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. يا حنان يا منان يا رازق الطفل الصغير، يا مفيد يا مدبر يا رازق الطفل الصغير، يا معيد يا مبيد يا رازق الطفل الصغير، يا بعيد يا قريب يا رازق الطفل الصغير، يا منيع يا سميع يا رازق الطفل الصغير، يا هادي يا بادي يا رازق الطفل الصغير، يا مقيل يا منير يا رازق الطفل الصغير، يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير، يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا رازق المكلين ويا راحم المساكين، ويا دليل المتحيرين، ويا غياث المستغيثين، ويا مالك يوم الدين.
وإياك نعبد وإياك نستعين توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى ووعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين يا مقيل يا منيل يا رازق الطفل الصغير يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حنان يا منان يا رازق الطفل الصغير يا مفيد يا مدبر يا رازق الطفل الصغير يا معيد يا مبيد يا رازق الطفل الصغير يا بعيد يا قريب يا رازق الطفل الصغير يا منيع يا سميع يا رازق الطفل الصغير يا هادي يا بادي يا رازق الطفل الصغير يا مقيل يا منير يا رازق الطفل الصغير يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا رازق المكلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى ووعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين يا مقيل يا منيل يا رازق الطفل الصغير يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث
يا حنان يا منان يا رازق الطفل الصغير، يا مفيد يا مدبر يا رازق الطفل الصغير، يا معيد يا مبيد يا رازق الطفل الصغير، يا بعيد يا قريب يا رازق الطفل الصغير، يا منيع يا سميع يا رازق الطفل الصغير، يا هادي يا بادي يا رازق الطفل الصغير، يا مقيل يا منيل يا رازق الطفل الصغير، يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير، يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا رازق المكلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين، وإياك نعبد وإياك نستعين. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، إنك أنت الوهاب. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم إني استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك، وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى ووعد فعفا. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا مقيل يا منيل يا رازق الطفل الصغير، يا حكيم يا قديم يا رازق الطفل الصغير، يا جليل يا جميل يا رازق الطفل الصغير، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث.